الناس الكل، انا اسماء شلوف، عمري 20 سنه، انا في جي 88 واليوم مش نمشيو نعملوا دوره مع نيجيا. سخونه برشا. عسلامة دابا عمل فيك البرد. خلينا البرد. الله الجبل كيف العادة. بابا بس دي منصور يا بابا. شهري How are you? هاني الحمد لله، تعرفنا بروح قبل من البيوت. أنا نيجي من الكيف. شو قلبي يا ربي نيجي عبيدي من الكيف. أنا قرأت دوزيام أني ميديسين. And I've been a member of GJ88 since 5 years. And I've been في الكور مع الأخت. موسيقى. تفسروا لنا مش معناتها موسيقى؟ يب. En fait كي سمينا الموسيقى بالغلي حسينا روحنا مش نورمال. En fait c'est كالفينيريا هي الكيف. حابينها هكا نخليو توجو بيانا بالضبط كيف حب الوطن والكل. واحنا فاش نعملوا في الموسيقى دونك فوالا سميناها الموسيقى. شو موسيقى؟ حتى جاي الموسيقى. موسيقى نتاع الموسيقى. اوه الله. This was our first song. عملناها سويت وليترلي أكثر واحدة سبيشل بالنسبة لي. وصلنا عليها حتى بالليل ما عرفت والله هب رخيصة مسموع غالي. يا والله صرفنا عليها انرجي اي جاس، صرفنا عليها زي برشا هكا حب ومشي وجاي حتى خسرنا عليها حتى شيء. الحق محلاك كي تبدا ما تتصورش you don't know الحق your worth. We didn't know our worth ككلوب just bad. أما محلاها when you know your worth. ايه وقتها من با خدمنا جوست لينا نحنا معناتها الأغنية خاطر غاضتنا قبل بعام كيفاش ما شاركناش دونك جوست نحبوا نشاركوا أنا موجودين وكهاو معناتها فوالا. يا بنت بلادي طول استنيت على يديك علمك فنك زينك يضويك. بنت بلادي طول استنيت على يديك علمك فنك زينك يضويك. اللي تزمان خل خالك رنان أنا بكل إنسان في عشقك فنان. وفيت انت توا عندك 5 سنين في الكلاب تبارك الله ومازال ستيل كاونتينغ. شنيا هكا احسن ميموري تفكرها في جي 88 وما برشا نعرف. شنيا هذا اكثر حاجه تتفكرها تعمل لك هكا وقت جي 88 تعمل لي هكا ويل كما قلت بحق برشا. اما there was عرفت ما كان moments of realizations اللي كنت تبدا شخصين عرفت look where I am معناها يجوك برشا بحق جي 88. واكثر مومنت هكا نجم نتفكروا وقت اللي احنا في الجيم نغنيو شخصين في الكوب دونور وقتها ونغني في اغنيه ياسر محلاها الناس الكل شايخين عليها واحنا عرفت كان اللي يبكيو والله. و I looked around ومع كاس ما عرفتش مين نسيت الحق وعبيد نحبهم على الاخر. وفي بالي وقتها اخر نهار في الكوب دونور دايوغ بالطبيعه ما كيفاش اخر نهار ممكن اللي عملتوهم بعده اكثر من اللي عملتوهم والله تجوني بدات واقفه. ولا بحق I looked around I was like I love this بحق I love where I am right now. I've never thought إني باش نجم نحكي بلاصة هكايا. بالحق مسرح ياسر مزيان عنده ياسر هكا تاريخ أغنية نغنوا فيها ياسر عندها تاريخ تحس روحك a part of something big وكها. عرفتك اللي في حياتنا الكل وإحنا صغار ديما يحسونا المدينة صغار ما نجمو نعملو حتى شيء. أما عاد في جي 88 بالحق كان يجوك عباد لا تعرفهم يعرفوك they believe in you يعني كها you have something to give. نجم تقوم تعمل أغنية نجم تقوم تعمل إيفينمون انتي وسلة من الأصدقاء اللي قدك نجم بحق تحكيو مع دي زادول تخلقوا حاجة بحق كنت عمري ما في بالي نجم نعملها. بالرغم انت كنت تعمل موسيقى ولا it's not something you learn في conservatoire ولا في رق ولا never معناها you learn stuff on a personal level يخلوك تكبر معناها confidence surtout اللي know you're worth something اللي انت potentiel معناها نجم تعمل
نعرفش حاجة عبيد كبار ونعرفش عمرهم برشا وما خلقويش فوالا ديجا بروبو هذا نسألك هما برشا دي بارون وغيرهم نقول لك أنا تعمل موسيقى دونك ماكش ناجحة في قرايتك، أنا تعمل موسيقى دونك عرفتك اللي ما تنجمش تعمل موسيقى وكلوب بلوس قراية وتكسل، شنو تنجم تقولهم؟ قولهم كل شيء بوسيبل. لا بعد كل شيء بوسيبل و بالحق يمكن في الأكثر عوامل اللي عملت فيها ميوزيك نعمل ميوزيك من أنا صغيرة، أما ريت عرفتك العام نحس روحي كثرت لها في الميوزيك يكثروا نوتيتي سبحان الله معناها فقط جوز هكا مع بعضها الحكاية. حس اللي لازمهم يعرفوا اللي بالحق سي تام دي فول مو ابريتو وتحل المخ وتزيد في الكرياتيفيتي، ومش كان الموسيقى كهو معناها اي اكتيفيتي اللي صغير يحب عليها معناها سورتو كلوب معناتها مع عباد قدوم فحد يحكم فيه اي سي ان مومون تاع ليبيراسيون هكا يخرج اللي في وسطو الكل باش يرجع للقرايه يرجع بروح جديده فوالا. اي ديجا هي انفيت تعلم التايم مانجمنت اكثر برشا من الموسيقى واكثر برشا من توسكي معناتها ديفولمون كل هو غير ما قاعد يتعلم في السوفت سكيلز اللي باش يعاونوه في حياته. honestly I suffer from that تو جور كي ما عادش في الكلوب تاع الموسيقى I miss you guys بالرسمي تايم مانجمنت سي بون تقول عمري ما كنت تعلمته معناها بالحق I wish I could go back I wish I could نعمل الحاجات اللي كنت نعمل فيهم بالرسمي واحنا مع بعضنا في الكلوب، يعني كنا نعمل حاجات بالحق واو مش متاع كي نرجع نخمم تو نقول بالرسمي how did we do that في تونيجيا 88 ما نعرفش فما حاجه نحبش نكون تشيزي معناها اما راهي بالرسمي راهو العباد هذيكم يفهموك العباد هذيكم they don't judge المونتاليتي ياسر محلية تالي كما باش عبد يقول لك don't go organizations your family you don't know Tunisia 88 والله family que la famille قبل ما نكملوا دورة جميلة درنا عاش كيف الكل اللي ما يعرفش كيف يجي يتفرج الجمال بتاعها. شنيا اللي يخلي تونيجيا 88 سبيشال بالنسبة ليك بالنسبة لنيجيا مش معناتها l'ambiance divertissement à part انت معناتها personnellement honestly we already talked about this حاجة اللي special about Tunisia 88 for me it's been a journey it built my confidence في كل شيء حاجة اللي كنحس مش أي حاجة experience في حياتك نقدر تعطيها c'est pas évident جدا. في Tunisia 88 people knew my worth أكثر مني at moments عرفت والتوا معناها التوا بحق رابعة كيمبل ديديكاس برسمي they tell me بحق I'm worth something اللي برسمي sometimes I don't know it it's special that it made me realize that I could write هذيك برسمي I owe it معناها عمري هكا ما خممت اني نهبط كنت نكتب معناها قبل في JTA اما عرفت كي نكتب حاجه هكا وعمري ما خممت ليش ما نهبطها مش معناها نكتب اغنيه ونهبطها شكون باش يسمعها واي بولوشن تفكر وقتها عاد ساعه في التليفون ما كنا فيك باش تهبطي مره شدوني حصروني تفكر هيك حضرتني باش نصور اغنيه الليسي وين الفيديو والله ميموري اقسم بالله عاد نغني نتاع خايبه هيك اتس سو يب فيك ميرسي نجي على اليوم الجميل هذا دورة جميلة والجو وعملنا برشا جو والله يا ابن أزياء إن شاء الله نعاودوها وبالحق الحكايات اللي حكيناهم اليوم صحيح يعني نيجي حكيتهم أما we shared that moments معناتها وحاجات بالحق اللي يخلونا فيها تاع وقتها ما تخممش انك باش تعمل ميموريز هذا الكل وقتها راه معاها برشا هكا مشاكل وبرشا حاجات ما نحبش نحكي عليها بالحق
we built a family, real family, وميموريز بالدنيا كما قالت نجاة. thank you أسومتي ونعودها إن شاء الله. I will miss you and thank you so much and I hope you guys enjoyed this.